اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبايبي، مش عارفة الفيديو ده فيه كلام هيزعل ناس. احتمال كبير بنسبة 70% يبقى آخر الفيديو ليه على القناة. صراحة أنا مش عارفة أبدأ الفيديو منين ولا أتكلم على إيه بالظبط، لأن المشكلة كبيرة جدا جدا جدا. الموضوع مش سهل خالص خالص. انا كنت عامله القناه، يعني مبدئيا هو فيديو اكل زي ما انتم شايفين كده، كبده والحاجات بتاعتها يعني وكده، فكلكم عارفين بقى الكبده والطريقه والكلام ده. بس انا هتكلم على الفيديو كاني بمنتجه، بس هتكلم في المشكله. الموضوع مش سهل خالص، حاجه بجد يعني معكننه عليا حياتي ومخليه حياتي جحيم وصراحه انا بحارب والدنيا بتحارب. يعني انا حاسه ان انا بحارب كده في الدنيا والدنيا بتحارب فيا، حاسه ان انا بجري والدنيا بتجري ورايا زي ما بيقولوا. مش عارفه اقول ايه ومش عارفه ابدا منين والله. وده انا بقول احتمال كبير بنسبه 70% يبقى اخر فيديو لاسباب كتيره يعني، او مشاكل كتير وقعت فيها بسبب القناه. اولها ان الموضوع، انا كنت واخداه في الاول ان الموضوع سهل ان انا انزل فيديو، ايه يعني لما اصور انا كده كده بقدم محتوى. المحتوى بتاعي محترم جدا، انا بحب شغلي جدا جدا جدا، وهفضل يعني افنيله حياتي لحد ما اموت. لان شغلي ده هو اللي عملني وهو اللي عمل لي اسم وهو اللي عمل لي كيان، الحمد لله رب العالمين، بفضل ربنا بفضل دعمكم ليا برضو. طبعا يعني انا بقول لي اخر فيديو، مش هطول عليكم. الفيديو ده للناس اللي هي يعني برضو هتسمعني، هيبقوا مبتدئين برضو او لسه اصحاب القنوات الصغيرة يعني. الموضوع مش سهل خالص خالص خالص. الموضوع مش هزار، الموضوع جد جدا جدا جدا. انا عامله اللهم صل على سيدنا محمد، عامله القناه بالظبط في شهر 4 اللي فات، كنا في رمضان. في رمضان اللي فات المفروض ان انا اليوتيوب له هدفين او له شرطين، المفروض ان انا احققهم. انا حققت اول هدف اللي هو 1000 مشترك، عشان اقدر بعد كده انزل بث مباشر او اصور مباشر في اي وقت انا احبه، او اعمل اي فيديو مباشر عادي. المفروض ان انا حققت اول هدف. طب تاني هدف اللي هو ان انا 4000 ساعة. 4000 ساعة كتيرة جدا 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 جدا. تخيلوا فين حدود 100 ساعة اصلا. والفيديوهات كلها حاجات بسيطة، يعني قص شعر، صبغة شعر، ميك اب. يعني الفيديو بيبقى عبارة عن 5 دقايق، حتى ما بيوصلش ل10 دقايق. فطبعا كل الفيديوهات اللي على القناة فين على ما تتجمع ساعة، او فين على ما اي يعني 100 حد يدخل يشوفه كده. فالموضوع ما بيبقاش سهل خالص خالص، الموضوع صعب جدا جدا جدا. الموضوع مشقة قوي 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 قوي، والموضوع مش سهل. الموضوع اخدني من بيتي وعيالي. اي نعم، انا بقول لي في الاول انا بحارب او حاسة ان انا بجري والدنيا بتجري ورايا. اقسم بالله انا تعبانة جدا جدا جدا، غير ان انا مرهقة. انا طول النهار في الشغل وطول الليل قاعدة بمنتج في فيديوهات، وكمان ما بقدرش منتج في اي وقت كمان، لان عندي بيت وعندي اولاد وعندي اسرة. ما ينفعش ان انا اهملها، وما ينفعش ان انا اجي عليهم بسبب حاجات زي كده. فالواحد تعب بجد. انا لازم البيت كله يبقى نايم. عندي طفل صغير طبعا، انتوا عارفين مالك، يعني اتعودتوا كلكم انكم تسمعوا صوته في الفيديو في اغلب الفيديوهات يعني. طبعا بندخل على ايام امتحانات، بيبقى في ايام الواحد مريض وتعبان فيها، بيبقى في ايام الواحد مكتئب نفسيا ومخنوق. يعني في ايام صعبة بتمر علينا، ما بيبقاش لنا نفس بمعنى اصح لاي حاجة. فالموضوع انا لقيته بعد ما دخلت وتعمقت، يعني لقيت ان الموضوع صعب ان انا احقق 4000 ساعة. 4000 كتيرة جدا. طيب انا عرفت كمان مؤخرا، انا ما كنتش مخلية صراحة، يعني كنت بعمل اللي بقدر عليه وزيادة شوية وزيادة حبتين. كنت باجي على نفسي وبسهر بالليل وابعت، يعني اعمل اشتراكات لناس عشان ناس تبعت لي. ولازم افضل التليفون في ايدي ما يفصلش شاحن، لا حياة بجد. ولازم امنتج كل يوم بالليل واحذف حاجات واركب صوت وابقى قاعدة في مكان ساكت ما فيش فيه صوت حواليا عشان حقوق الطبع والنشر.
وحته تيجي غلط في فيديو اقصها، لا صوره تيجي مش عجباني، لا مش عارفه ايه. الموضوع صعب جدا جدا، وعيل يعيط اجري اسكته وارجع امنتج تاني، والنت يفصل اشحن مش عارفه. الموضوع صعب، الموضوع مش سهل. الموضوع مشقه جامده جدا جدا. الموضوع عايز حد بجد يبقى فاضي ومتفرغ، ما تبقاش واحدة متطلبات بيت وشغل. انا بيتي وشغلي الاتنين، ما فيش عندي مجال ان انا اعمل حاجة زي كده، وندمت ان انا عملت حاجة زي كده. بس انا عملتها عشان انا كان عندي قناة، واحدة سرقتها. مش هقول بقى حسبي الله ونعم الوكيل، الله يسهل لها وخلاص. هي خدت جزائها وخدت نصيبها. فالمفروض ان انا ناس كتير دعمتني وشجعوني وقالوا لي لا لازم تقف على رجلك من تاني، واحنا معاكي وفي ظهرك ومش عارفه ايه. انت بتقدمي محتوى، انت مش بتقدمي اي حاجه، والموضوع مش تسليه، ده انت عندك شغل يشجعك ان انت تبقى عندك قناه وكده. فشجعوني صراحه. فانا حسيت من كلامهم ان في دعم وان في حب وان في امل وكده. فعملت القناه تاني، بس كنت مفكراها سهله. فهي واخده مني وقت كبير جدا. انا من شهر 4 اللي فات، يعني احنا خلاص في اخر 12، يعني باقي برضو بتاع 3 شهور ونص بالظبط. لو ما حققتش 3000 ونص، انا وصلت ل 500 بس، 500 ساعه، 500 ساعه مشاهده بالظبط تحديدا. فانا المفروض اوصل ل 4000 ساعه. طيب انا لما اقعد سنه، 9 شهور، اعمل في 500 ساعه. طيب انا هل في 3 شهور اقدر ان انا اللهم صل على سيدنا محمد، اقدر ان انا آه، اوصل ل 3500 ساعة؟ فانا شايفة ان الموضوع ده عمل لي احباط وتعب نفسيتي جدا جدا. وطبعا عشان ابدا ان انا يطلع لي ارباح او كده، والله العظيم والله ما تمن سهري ولا تمن تعبي ولا تمن ان انا اقسم بالله العلي العظيم. والله والله يعني الموضوع، اي حد يسمعني عنده قناة او بيعمل اللي انا بعمله اكيد عارف من غير اي مقدمات ومن غير اي ايمانات ولا حلفان، الموضوع مش سهل خالص. انا لو النت فاصل يعني قبل الشهر قبل ميعاده بشحن الباقه وبجددها تاني وبغير ميعادها. الموضوع مش سهل خالص. ولازم عشان اصور روتين اكل زي كده لازم الدنيا تبقى متظبطه حواليا، والواحد بيجري ومش عارف اخرتها هتبقى ايه بالظبط. انا قلت اعمل اللي عليا. طبعا في مذاكره، في واجب، في شغل، وبطلع بالليل، وفي بيبي صغير، وفي حياه، وفي مسؤوليه، وفي زوج، وفي اطفال ومدارس. الموضوع مش سهل خالص خالص. فانا الموضوع عمل لي اكتئاب نفسي. برضو كان في ناس متفاعله معايا في الاول، لا داعي لذكر اسمائهم. هم كلهم عزاز عليا، وكلهم يعني بحبهم والله مهما حصل. برضو وكل واحد عنده اللي مكفيه، وكل واحد يعني الدنيا تلاهي زي ما بيقولوا. فانا كانوا متفاعلين الاول، ودول اللي شجعوني، لان دول يعني مقربين ليا واصدقاء يعني وكده، ولينا كلام مع بعض وفي صحوبيه وكده. فدول كانوا مشجعيني لما كانوا بيدخلوا يعلقوا او كده. فدلوقتي انا حاسه ان في احباط كده، وفي ملل، وفي جو مش حلو ومش لطيف. وبدات انزل روتينات اكل، وانا ماليش ان انا اعمل روتينات اكل، بس هي قناتي وانا حره انزل فيها اللي انا عايزاه، او اي محتوى انا عايزه انزله هي بتاعتي. انا حره فيها، انزل فيها لعب، تنطيط، شغل، اكل، اي حاجه، كوافير، اي حاجه. بس انا شايفه ان الموضوع صعب عليا صراحه، الموضوع مش سهل خالص. استحاله ان انا 9 شهور ابقى 500 ساعه، اوصل ل 500 ساعه مشاهده، واستحاله 3 شهور. لان لو ما وصلتش في خلال 3 شهور القناه هتتقفل واليوتيوب بيحذفها. هو بيديك مهله سنه. فانا كده بقالي 9 شهور. هي مفيش حاجه بعيده على ربنا. هو ده يعتبر كان حلم بالنسبه لي، والحمد لله رب العالمين. ربنا يعوضني في حاجه تانية ويعوضني بقى خير. يعني 9 شهور اللي ضاعوا من عمري وضاعوا من حياتي وانا ما كنتش بنام فيهم، والحمد لله. دي كانت نهايه الفيديو، واشوفكم على خير، ومحدش يزعل من اللي انا قلته. اشوفكم على خير ان شاء الله.